جاهد. أنت منيحة؟ إذا بدك منروح على مكان تاني. لا هون كتير منيح. كان عندي كتير أسئلة بدي أسألك إياها، بس نسيتها كلها أول ما شفتك. مو أنت وفيت بوعدك إنك رح ترجع لهون لو شو ما صار؟ هالشي بكفيني. بعتذر كتير لأني خليتك تعاني، بس انتهت كل الأمور القديمة. أنا رجعت على طول. من هلأ ورايح رح نضل مع بعض. طيب بلا ما نحكي بالأمور القديمة. بقول لك على شغلة يا حلوة، هذا الشاب بحبك كتير، بس الشي اللي بقلبه ما عم يقدر يقول لك إياه. أخي اشتري وردة لحبيبتك ووقتها بيوصل لك كل الحكي اللي بقلبك. لا لو سمحتي ما بدي، شكرا إليك. خليه يشتري هالباقة. يلا أخي. طيب خدي، اتركينا لحالنا لو سمحتي. شكرا كتير لإلك. اتركينا لحالنا. أنا بعرف ليش ما بدك تشتري هالورود لحبيبتك، لأنك شهم وقبضاي، فهمتها. أنت خايف إنها تدبل، بس يا أخي حتى لو دبلت الورود بضل أثرها محفور بالقلب. تفضل. يلا.